على خدودي شجاها دموعها ماله شهر عاشور قالوا بينه يا شهر المصايب واللطم والنوم احلالك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصلنا إلى المفهوم السادس من هذه السلسلة، سلسلة مفاهيم حسينية قرآنية. والمفهوم السادس يتناول قضية طلب الإصلاح. الإمام الحسين خرج لطلب الإصلاح في أمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سوف نتناول الإصلاح، معنى الإصلاح لغة، ومعنى الإصلاح اصطلاحا، وكذلك نتناول ونقارن ذلك مع إصلاح الذي تناولته الآية التي تخص نبي الله شعيب عليه السلام مع قومه. فلنذهب ولنستعرض ذلك على الشاشة. طلب الإصلاح في سورة هود الآية 88. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلا ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. هذا ما ورد في سورة هود الآية 88. طبعا طلب الإصلاح هو أهم أهداف الأنبياء عليهم السلام. ما هو المعنى اللغوي والمعنى الاصطلاحي للإصلاح؟ مفهوم الإصلاح لغة هو إقامة الإعوجاج، فأصلح الشيء بعد إفساده، معناه هو إقامة الإعوجاج، وهو طبعا ضد الفساد. أما بالمعنى الاصطلاحي، مفهوم الإصلاح بمعنى الاصطلاح هو التغيير والتعديل نحو الأفضل لوضع شاذ أو سيء، ولا سيما في ممارسات وسلوكيات مؤسسات فاسدة أو متسلطة، أو إزالة ظلم أو تصحيح خطأ أو تصويب أعوجاج. هذا معنى المفهوم الاصطلاحي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. هذا الخطاب الذي ورد في القرآن هو خطاب لنبي الله شعيب عليه السلام لقومه بعد أن سخروا منه، فكان يدعوهم لترك تطفيف الموازين. قال يا قوم أرأيتم، يعني يا قوم، يعني طبعا لفظ قوم معناه أنا منهم، يعني وهم مني، نفس القوم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. إصلاح ما أفسدتم قدر استطاعتي، ما استطعت فيما أمر بالمعروف وأنهى عن المنكر، ليس لي هوى ولا منفعة شخصية. هذا ما أراد نبي الله شعيب من قومه عليه السلام. أما إصلاح الحسين في أمته كذلك كان كإصلاح شعيب في قومه. فوصية الإمام عليه السلام لأخيه محمد بن الحنفية قال له إني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا مفسدا. طبعا الأشر المرح، والبطر هو المتكبر الذي تملكه الزهو بنفسه. يعني لم أخرج أشرا مرحا ولا بطرا ولا متكبرا ولا مفسدا ولا ظالما، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي. أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي رسول الله وأبي علي بن أبي طالب. الآية القرآنية في سورة الأنفال 47 تقول ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. لاحظوا وصية الإمام لأخيه. كان أحد أهداف ثورة الإمام الحسين عليه السلام هو إصلاح الأمة الإسلامية في كافة
الأبعاد. إذا لاحظنا أن الوصية كانت مكتوبة وليس خطاب، لكي تكون أكثر ثباتا. الشيء المكتوب دائما يكون أكثر ثباتا وبقاء. وطبعا أخيه كانت هي اليد اليمنى للحفاظ عليها. نحن حتى في بعض الدول العربية أو في الدول الإسلامية يحفظون القرآن بالكتابة، فالوصية كل ما تكون مكتوبة كل ما تكون أكثر ثباتا. كذلك في الوصية استخدم بدأ بصيغة النفي: لم أخرج ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالم، وفيها استبعد كل المفاسد التي قد ترافق أي عمل يقوم به المرء. خوف المعصوم لاحظنا من ارتكاب المعاصي ليس لأنه يرتكب المعاصي، لا، بل لأنه كان تذكيرا للعامة. لذلك هو رفع شعار الإصلاح واتباع سنة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. قال عليه السلام: وأنا أدعوكم إلى كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وآله، فإن السنة قد أميتت وإن البدعة قد أحيت، وأن تسمعوا قولي وتطيعوا أمري أهدكم سبيل الرشاد. كذلك قال الله تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وفي آية أخرى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف والنهي وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فإذا هذه الآيات القرآنية التي فيها فريضة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كان الإمام الحسين في صدد إجراء هذا الواجب القرآني. لذلك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب من واجبات الشريعة الإسلامية إن أديت استقامت الفرائض كلها. لذلك انطلق الإمام عليه السلام من تبني هذه الفريضة من حقيقة راسخة، أنه إذا أديت هذه الفريضة، إذا أديت هذه في كل وقت وفي كل زمان، إذا أديت هذه الفريضة، فريضة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، على أصولها ستصلح شؤون الأمة كلها، فينتصر للمظلوم ويردع الظالم. لذلك وجد الإمام عليه السلام أنه لا بد من الخروج لطلب الإصلاح الذي لا يتحقق إلا بالقول. ما هو القول؟ القول الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إلا بالقول، والفعل هو العمل، واتباع سيرة الرسول صلى الله عليه وآله ووصية الإمام علي عليه السلام. فمثل ما عمل الإمام عليه السلام مع أصحابه وأهل بيته في إجزاء النصيحة وتخييرهم، مثل ما فعل مع أهل بيته في البقاء، كذلك فإن الإمام لم يترك الخصوم على عمايته. الإمام لم يترك خصومه، بل أيضا نصحهم، بل انفتح عليهم بشتى الوسائل لغرض الإصلاح وتصحيح الأفكار المنحرفة. لذلك قال: أقول لكم اتقوا الله ربكم ولا تقتلون، فإنه لا يحل لكم قتلي ولا انتهاك حرمتي، فإني ابني بنت نبيكم وجدتي خديجة زوجة نبيكم، ولعله قد بلغكم قول نبيكم محمد صلى الله عليه وآله. ماذا قول النبي؟ كان: الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة. إذن الإمام الحسين عليه السلام حتى أداء ليس أهل بيته فقط، يعني نصح وطلب التخيير في البقاء، حتى أداء أيضا نصحهم الإمام عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا تالي كتاب الله وترجمانه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله محمد.